من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم واحد الرغايف اولا المسمن، كل واحد وشنو كيسميه. كاين اللي كيقول له المسمن، كاين اللي كيقول الرغايف. المهم كيف كيف، رغايف غادي نعجنوهم معكم ان شاء الله. اليوم غادي نخبزوهم في طاجين التراب، ماشي المقله الحديد. عندي هذا ديال التراب، غادي نخبز فيه فوق البوطه ان شاء الله. عندنا هنايا تقريبا جوج زلايف الفينو وزلافه ونص ديال ال force، وعلى حسب الطحين، ما فيهش شي العبار. اللي بغى، اللي عنده شي مقدار يعملو. بسم الله. كاين اللي غيدير كيلو، كاين اللي غيعمل 2 كيلو، كاين اللي غيعمل غير الفينو بوحدو، كاين اللي غادي يقدر يعمل ال force بوحدو. هذا ملي كيتخلطوا كيجيو مزيانين. بالنسبة للمسمن، عندنا هنايا واحد المغرفه ديال السكر باش كيتحمروا شوية في البوطه. عندنا القليل من الملح، خمارة الحلوى شوية، ما عندناش بزاف. صافي، واحد قليل ماشي بزاف. غادي نعمل شوية د الخل. عندنا هنا الماء سخون. بسم الله. انا عندي هذه المقله ديال التراب دائما كنخبز فيها، واليوم قلت علاش لا ما نشاركهاش معاهم حتى هما يشريوها يخبزوا فيها، لانها صحية. الخبيز ديالها كيجي سبحان الله ما شاء الله، كيجي المذاق ديالو فن. كنبقاو غادي معاه شوية بشوية باش ما نجريوش بزاف، ما نخليوش قاصح بزاف بين وبين، حيت هو كيبغي شوية ديك. وبالنسبة اللي عنده العجانه يقدر يعجنو في العجانه، ماكينة العجينة من الاحسن. هو كيبغي شوية دليك مزيان، خاصك تدلكو مزيان من الاحسن. دابا بعد ما دلكناها ها هي صبحت مزيانه. دابا بالحق عطيوها الدليك مزيان، دلكو وزيدوها الماء، دلكوها وزيدوها الماء حتى تطلق. ها هي دابا صبحت مزيانه صافي. دابا غادي نغطيوها بالسلوفان ونخليوها شوية، حيت السلوفان سبحان الله كيزيد كتولي مرة كتطلق راسها. خليوها 5 دقائق ان شاء الله ونولي معكم. دابا بعد ما خليناها 5 دقائق بلاستيكه، شوفوها دابا هي صبحت مزيانه. عندنا هنا الزبدة والزيت، ناخذ شوية باش نقسموهم. انا ما كنخرجش ليها هذاك الهواء، على حسب داك الهواء مزيان ليها، كيزيد يعطيها واحد الهشاشه. اما لا بقيتي تدلكا وهي خامره وكتزيد تولي تقول نخرج منها الهواء، كتجي تدقس وصافي، كتجيش مزيانه. من الاحسن حاول تخلي فيها هذاك الهواء من داخل كينفخها. دابا غادي ندوزو نشعلو النار باش نردو الطاجين ديالنا يسخن باش نبداو نخبزو. غنخليو عليه النار. ها الزيت والزبده اللي كنا عملت معكم من قبل باش فرقت بهم هاد الرغايف، دابا غادي نزيدو عليه شوية طحين الزرع. ها هو دابا غادي نطلقوه مزيان هاد الخليط اللي عندنا ديال الطحين والزبده والدقيق. نحاولوا نهزو شوية، كتخلطي داك الخليط باش يطلع داك الزرع مع ديك الزبدة والزيت. نخليوها ترخى، ندوزو لواحدة اخرى. دابا غادي ندوزو هذيك اللي عملنا من قبل. حنا كنخبزو، حنا كنلويو، حنا كنخبزو، حنا كنطويوهم، حنا كنخبزو في نفس الوقت، ماشي نخليوهم تا. المهم انا ما كنخليهمش حتى كنطلقهم كاملين، انا كنطوي وكنخبز، كنطوي وكنخبز كنكمل. عندي شوية الزيت هنا بوحده كندهن به المقله. انا باقا الاولى كتكون شوية ثقيلة، باقا ما سخنتش مزيان. الاولى راه ما كتجيش حتى لهي. المهم الاولى كتكون باقا يلاه كتسخن طاجين. دابا هذه الاولى ضروري كتعطل شوية في الطياب، باقي ما سخنش مزيان. ملي كتخبز الاولى والثانية والثالثة عاد كيطلق راسو كيولي يخبز مزيان. الطاجين التعب كيجيو واعرين، كيجيو فنين، جربوهم وردوا عليا. وسبحان الله المذاق ديالو كيجي رائع.